معكم عبد الخالق، عندي 31 سنة وكنسكن في نواحي بني ملال، كنسكن غير في العروبية. في واحد الليلة كنت مريح، كنتعشى، كنت مريح انا ومراتي. في ذاك الوقيته مني سمعنا الدقان، خرجت مراتي بغات تشوف شكون. مراتي جميلة وهي تعطل، بقات في الباب، بقات كتهضر مع شي واحد. في ذاك الساعة من النوض غسلت يدي وخرجت، بغيت نشوف شكون هذا، ويتبان لي واحد المرأة حالتها حالة، حوايجها كاملين مقطعين، مريحة في الأرض وكتطلب في مراتي، كتقول لها غير عاونيني الله يرحم باك. مراتي جميلة كتنوض فيها، كتقول لها لا لا نوضي نوضي ما ديريش بحال هكا، غير قولي لي شنو باغا. داك المرأة ما بغاش تقول، مني تحنيت عندها ونهزها، هزيتها زعما بالقوة. شافت فيا قالت لي يا وليدي عاوني، قلت لها مرحبا الوالدة شنو باغا، دخلي دخلي. دخلت معنا داك المرأة للدار، مراتي مشات جابت لها شي حوايج، وانا ديتها عند داك الطبلة اللي كنا كنتعشاو عليها، حيت ديك الساعة يلا كنا حاطين العشاء. وانا نقول لها لا لا بسم الله كولي، وداك المرأة كان فيها الجوع، بدات كتاكل ما بقاتش بغات تلفت. خلينا حتى سالات جميلة عطاتها الحوايج، قالت لها بدلي لها حوايجك. ديك المرأة ما بغاتش، قالت لها غير عطيني الحوايج نديهم معايا، بغيت نديهم لبنتي اللي مريضة. هضرات مع جميلة قالت لها كيفاش، واش عندك شي بنت مريضة؟ قالت لها ديك المرأة بنتي مريضة، داكشي علاش كنطلب فيكم تعاونوني. سولاتها جميلة قالت لها مالها، مال بنتك؟ هضرات ديك المرأة قالت لينا كانت مريحة حدا السخفات، ما بقاتش كتبغي تتحرك، كتحرك غير عينيها صافي. بقات كتعاود لينا شحال، واحد الوقيته وانا نقول لها صافي غادي نمشي معاك، غادي نعاون بنتك ندوها عند شي طبيب. قالت لي شكرا الله يرحم الوالدين. بقات كدعي معايا شحال. جميلة كانت باغا تمشي معانا وقلت لها غير بقاي هنايا، غير بقاي ما عندك فين تمشي، حيت داك الساعة كان الليل. صافي تحركت انا وديك المراة. هاد المراة اصلا انا ما عمرني شفتها في الدوار، حتى من مراتي مني سولتها قلت لها واش كتعرفي هاد المراة؟ قالت لي ما كنعرفهاش، يعني هاد المراة ما عمرنا شفناها في الدوار. صافي بقيت غادي انا وداك السيدة، بقينا غاديين كنتمشاو، انا عند بالي ساكنة غير هنا في الدوار. خرجت مع داك الباب اللي كندخلو وكنخرجو منو للدوار. شوية وانا نسولها لا لا واش انتي ما كتسكنيش هنا؟ قالت لي لا ما كنسكنش هنا. وقلت لها فين كتسكني؟ قالت لي غير هنا قريب شوية. بقيت غادي انا وياها كنتمشاو، داك الساعة كانت شي 9:30 ديال الليل. بقينا غاديين بعدنا بزاف شوية. سولت داك المرة قلت لها لا لا واش مازال ما وصلناش؟ قالت لي راه قربنا. شوية بدات كتنعت لي، قالت لي راه الدار فين ساكنة، راه تما فكينا بنتي المريضة. قلت لها صافي لا لا. بقينا غاديين كنتمشاو، انا كنت هز واحد القفه، ديك القفه كان فيها العشاء ودوك الحوايج اللي كانت باغا تعطيها جميلة. المهم اني وصلنا ودخلنا لديك الدار، قالت لي ديك المراة تبعني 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 يا ولدي. تبعتها، فتنا البيت الاول وفتنا البيت الثاني، وقالت لي ها هي بنتي فين كاينه. مني طليت ويتبان لي واحد البنت، بنت مريحه كتشوف فيا، كانت مريحه ما نعساش، وكانت كتبان مكتفه، رجليها مكتفين ويديها مكتفين وراها. انا تعجبت، حيت ديك المراة قالت لي راه بنتي مريضه ما كتحركش، وداك الدار فيها غير الشمع هي باش يعني نطو. تلفت لديك المراة قلت لها لا لا واش هاد البنت عندك هي اللي مريضه؟ قالت لي قلت لها راه شفتها مربوطة، انت ما قلتيش لينا راه مربوطة. قربت لي بزاف بحال بغات تهضر لي عند ودني، انا تحنيت عندها حيت انا فيتها في الطول. قالت لي راه بنتي مسكونة فيها الرياح. تلفت لها قلت لها لا لا شنو كتقولي؟ قالت لي كيف ما كتسمع، كون قلت لكم هادشي كاع ما تجوا معايا هنايا، حيت شحال من واحد مشيت دقيت عليه في الدار ملي كنقول لي بنتي مسكونة ما كيجوش عندي. قلت لها لا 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 ما كانش عليك تكذبي علينا، حيت حنا واخا تقولي لينا مسكونة كنا غادي نجو معاك. قالت لي انت دابا كتشوف بعينيك كيف ما كيبان لك راه مسكونة بنتي، انا رابطه حيت كتكرفص عليا ويتعري لي ايدها كتبان ايدها كاع زرقاء بحال شي واحد كان كيضرب فيها. قلت لها لا لا مالك، شكون دار لك بحال هكا؟ قالت لي راه بنتي هي اللي دارت لي بحالك، داكشي علاش انا رابطها. في ذاك الوقيته انا ما بقيتش فاهم شي حاجة، ما بقيتش عارف هاد المراة شنو بغات دير. انا ما فقيه ما والو، كون قالتها لينا كون جبنا معانا فقيه من الدوار. وانا نقول لها لا راه بنتك خاصها الفقيه. قالت لي واش داك الفقيه في الدوار ديالكم؟ قلت لها اه. قالت لي هذاك راه ما بغاش يجي، طلبته شحال من مرة وما بغاش. قلت لها كون قلتيها لي في الاول كون دزنا عنده وجبناه. وهي تقول لي اسمعني الشريف، ها انت غادي تبقى تتسنى هنا حدا بنتي، ما تخليهاش تتحرك، اصلا هي مربوطة ما عندها فين تتحرك. وانا نسولها قلت لها انت فين باغا تمشي؟ قالت لي غادي نمشي غير عند واحد الفقيه كان داير معايا غادي يجي عندنا اليوم وشتو تعطل. قلت لها فين كيسكن هاد الفقيه؟ قالت لي كيسكن في داك الدوار الاخر، حيت كاينين الدواور بزاف تما. بقيت ساكت كنفكر، وتقول لي صافي غير بقى ما عندك مناش تخاف. بحال غمقات عليا. قلت لها واخا، وهي تمشي. خرجات وسدت من وراها الباب. مشات ديك السيدة تعطلات بزاف، وانا ما كنتش مريح مقابل ديك البنت، كنت غير كنوض كنطلع عليها صافي، ما بغيتش نبقى مقابلها حيت هي كانت كتشوف فيا واحد الشوفات كانوا خايبين بحال ديال شي واحد مسكون. في واحد وقيته وانا نسمع ديك البنت سمعتها كتهضر مع شي واحد، انا صحاب لي شي واحد دخل عندها، نط كنجري ويتبان لي كتشوف غير في الحيط وكتدوي غير بوحدها، وكانت النبرة ديال الصوت ديالها مبدله، زعما صوت غليظ على الصوت ديال البنت. بقيت حاضيه وانا نهضر مع راسي، قلت راه واقيلا حيت مسكونة داكشي علاش كتهضر مع راسها. صافي مشيت ريحت، وهي بقات كتهضر غير بوحدها. شوية بدات كتقول شي واحد حليه، انا صحاب لي كتهضر معايا انا، وانا نهضر معاها غير من بعيد. قلت لها بنتي غير سمحي لي، راه امك قالت لي نحضيك، راه مشات تجيب لك الفقيه اللي غادي يداويك. ديك البنت ما تجاوبتش معايا، بقات كتهضر مع راسها كتقول حل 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 لي دغيا. انا بقيت مريح شوية وانا نتفكر باللي خاصني نوض نطلع عليها. كيف مشيت نطلع عليها وانا نشوف ديك البنت حاله ايديها محلولين ومريحه كتحل في رجلها. انا تخلعت ديك الساعة، ولكن مشيت كنجري عندها، يلا بنت لاح فيها باش نشدها نربطها. انا اصلا ما عارفش علاش خاصني نربطها، شنو دارت هاد البنت باش نربطها؟ ياك هي غير مسكونة. المهم انا كنت ناوي نربطها، اللحظة اللي قربت عندها هي حلات ديك العقدة وهي تضربني، قصت حياتني، ضرباتني بايدها، ضرباتني بداك العظم ديال الليد. يلا بغات تهرب وانا نتلاح فيها، شديت فيها، تلفتات ليا وهي تقمشني في عنقي، قمشتني واحد القمشه كبيرة بزاف. صافي ديك الوقيته طلقت منها، مشات كتجري حلات الباب هربات. تعطل شوية في الدار كنحبس في الدم، مني خرجت ما بقيتش لقيت ديك البنت. تلفت وبديت كنعيط ولكن والو. صافي ديك الساعة ما كان عندي حتى حل اخر، رجعت ريحت في الدار وبقيت كنتسنى في ديك المراة. دازت شي ساعة بحال هكاك، من ورا مني هربات البنت، عاد جات ديك المراة وجات غير بوحدها. دخلات وهي تشوف حالتي حاله، قالت لي يا ولدي مالك؟ ما عرفت من نقول لها، بقيت ساكت. مشات كتجري طلعت في البيت ما لقاتش بنتها، وهي تريح في الارض وبدات كتبكي وكتغوت كتقول يا بنتي يا بنتي ها بنتي فين مشيتي وخليتيني. انا داك الساعة بقيت غير كنشوف حاضر راسي حيت ما عرفت من ندير. السيدة قالت لي حطي لي بنتها، وانا خليتها هربات، كيني ما بقاش عندي الوجه نشوفها. وقفات ديك المراة وجات جهتي، شدات لي في ايدي قالت لي الشريف. قلت لها نعم لالا. قالت لي فين هي بنتي فين مشات؟ قلت لها راه حلت قنب غير بوحدها وهربات. قالت لي راه ما يمكنش.